موقع ميديا بارت يخرج التدوينة هذه. يعيش العالم حاضرا على وقع حرائق الغابات التي طالت اليونان وأستراليا وسيبيريا وصربيا وكاليفورنيا وأندونيسيا والكونغو والجرينلاند، بالإضافة طبعا إلى رئة العالم بغابات الأمازون، وهي حرائق تدفع إلى مراجعة جشع النظريات الاقتصادية والسياسية السائدة في العالم، وتضرب في العمق دعاوى السيطرة الكلية على الطبيعة. أنا كي نقرأ تدوينة من نوع هذايا ونقرأ شعار الحملة نتاع سي يوسف اللي هو تونس أقوى، ونحن عندنا تونس اسمها خضراء، تونس الخضراء ايكولوجيكمون. أنت جاي من عالم الزراعة وجاي تكوينك الكل مبني على الجانب الزراعي والجانب الإيكولوجي. في حملتك أنت مرة كان القوة أكثرها القوة عملت في الحياة في الدنيا. اليوم العالم ما يتنفسش، مش قادر حتى باش يتنفس. يعني كنا نخموا في شنو اللي باش نشريو، الدنيا قاعده تغلى والاسعار، انت سيد الناس تعرف الاسعار تماما. اليوم نلقاو روحنا قدام الوضع هذا، ما يكونش شعار الحمله وتونس اللي نعرفوها. شوف تونسنا، شوف اش نلقاو فيها. تونسنا تونس نتاع لاديات ميديتيرانيين، تونسنا نتاع السياحه الشاطئيه، تونسنا نتاع المشاهد البيئيه والطبيعيه الجميله. علاش في حمله سي يوسف ما فماش الاسم نتاعنا تونس الخضراء اقوى؟ شوف انت ما شفتش لافيش نتاعنا، لافيش نتاعنا تحكي بالضبط اللي قلته انت. وراء تونس اقوى فما زيتون، فما الزيتون، فما الفوتوفولتايك طاقات المتجدده، فما بحر، فما طبيعه، فما بيئه. انا بالعكس اكثر واحد هذيك حبيت نعطي الرساله هذه انه تونس دوله فلاحيه ويلزمها تحافظ على البيئه اللي اصبحت معناها شاغل يومي للتوانسه. فانا معاك تماما. اليوم السياسات التي وما هيش سياسات الدول اللي في طور النمو، هذيك سياسات الدول المتقدمه بالضبط. اللي اليوم هما عملوا النمو نتاعهم ويحبوا يقيسوا معنا قد في مستوى التلوث وليزيميسيون دو سي او 2 الى اخره. هما عندهم المسؤوليه. الدول هذه اللي استعمروا الدول الافريقيه واستعمروا دول اخرى اليوم يحبوا يقاسوا، هما يتحملوا المسؤوليه هذه. احنا اليوم دول يلزمها تنمو ويلزمها تكون عندها الامكانيه، ما نجموش نقارنوا روحنا بالدول هذه. انا معاك تماما. انا معناها ندافع على البيئه وعلى نظافه البيئه وعلى الفلاحه وعلى كل ما هو اقتصاد اخضر. اعتقد مستقبل تونس في الاقتصاد الاخضر. كي نراو رواندا مثلا ونظافه رواندا ونراو وسخ، سامحني في العباره بلادي انا ما نجمش نحكي عليها على اساس كذا، اما نراو اللي وسخ اللي كلانا يلزمنا صحيح. في اخر الامر ندفعوا في الاتجاه هذا وما ندفعوش في الاتجاه اخر. عملت حرب بين ظفرين لارساء مشاريع الطاقات المتجدده في تونس، والحمد لله اول مشروع خرج في توزر، وعام الجاي باش يكون عندنا اكثر من 1000 ميجاوات من طاقات متجدده. خلي نخرجوا نمشيو بطاقه الرياح وطاقه الشمس في تونس. انت تكوينك كما قلت لك في العلوم طبعا الفلاحيه، وانت خريج لينات وهكا فهمتني. صحيح. والمعهد هذا معهد انا اللي معناها مش تعجبت له خاطر ما نعرفوش، اما اكيد بتاتر انت تعرفوا فهمتني. انا البارح عملت زياره سي بارفي. المعهد هذا يا سيدي عمره اليوم معناها اكثر من 120 سنه. سكي بالنسبه 1898 بالضبط. 1898 علاش نعرف؟ علاش؟ خاطر انا خرجت عام 1998 كانت سنه المئويه. اكزاكتومون سي بارفي سي تري تري بيان. دونك التيز نتاعك وفات vous avez soutenu une thèse sous la direction du professeur Jean-Christophe Birou. هكا ولا فهمتني. والتيز نتاعك هذيا تحمل العنوان التالي، طبعا نترجم كانت معناها تصلحني اذا كان ترجمه كذا: قيس مدى تاثير الاسواق الزراعيه على المبادلات وتحسن الاوضاع المعاشيه. طبعا المقصود هو بالنسبه لاوروبا تحديدا. طبعا انت تعرف واضح في اخر الامر تعرف المسائل هذه، وخاصه في المنطقه الاورو متوسطيه بالاساس. طبعا الشاغل نتاعك ما هو شاغل فلاحي فحسب، هو شاغل فلاحي وشاغل ايضا اقتصادي وتجاري. بربي يسامحني التيز هذه اللي ديفيسيل داكسيدي ا فوتر تيز. دونك elle est pas publiée. تو 15 ans. Elle a été soutenue depuis 15 ans, n'est-ce pas? 6 مارس 2003. اكزاكتومون. شو هو الحاجه الباهيه تو على هكا عملت تيز دونك ما فما شكون خرج شك قال ما عندوش دكتوراه. احنا مش نغادي. لا شوف انا عملت معناها انا خرجت معناها بورسي دو غوفرنمون تونيزيان، وهذاك علاش انا مدين للدوله التونسيه اللي مكنتني باش نعمل تيز دكتوراه في معناها مدرسه راقيه في فرنسا طبعا باري غرينيون. خدمت على اليوم فما حروب على المواد الفلاحيه في العالم بين فرنسا وامريكا على مثلا معناها التبادلات التجاريه. صحيح. حروب كبيره جدا، فما دي لوبي كبار ياسر كما في السكر كما في Pourquoi vous l'avez pas publié la thèse? لا لا thèse elle est publiée en article.
موجوده معناها لي بوبلي. Moi j'en ai vu un seul article en anglais. Mais j'ai pas vu justement les voilà. انا j'en ai pas vu. تيز قديمه يمكن في 2003 تيز كبيره. Pourquoi vous l'avez pas publié justement؟ لا مش انا لي بوبلي عملنا على الاقل 6 و7 معناها دي زارتيكل في معناها مجلات علميه. وي ثم جانب مهم جدا ما نعرفش اسكي لي بوسيبل باش نخرجوا لا فيديو. هاتعطيني الفيديو وي. Quelle est la pire des inégalités? Quels sont les hommes inutiles dans le monde moderne? Inutiles, bien sûr, au sens économique. Il y a eu dans les discussions que j'ai eues autour de ce livre des malentendus. Donc, moi, je parle d'inutilité économique. Ce n'est pas les gens qui sont inutiles, simplement le fonctionnement de l'économie les a rendus inutiles aux autres économiquement. Alors qui est-ce? Dans les pays riches, par exemple, c'est les chômeurs de longue durée, déclarés ou pas, ou les jeunes qui n'arrivent pas à rentrer sur le marché du travail, ou les vieux qui en sont sortis trop tôt. Et puis c'est tous ceux qui enchaînent des petits boulots qui, eux, survivent sans assistance nécessairement des autres, mais qui ne peuvent absolument pas progresser, qui sont enfermés dans les trappes et qui toute leur vie vont faire des petits boulots sans possibilité de construire quelque chose pour eux-mêmes. شنو مبررات هالفيديو هذه؟ فوالا اللي قدامك هو سي بيير نويل جيرو، وبيير نويل جيرو اللي يعرفوا هو أكثر اليوم شخص في آخر الأمر عنده توجهات تدافع على تصورات ما تتوافقش بالضرورة مع منطق العولمة، وخاصة في الجوانب الاقتصادية والجوانب السياسية. أنا نتوجه لسي يوسف لأن سي يوسف أكيد عنده معرفة بالجوانب هذه. تعرف اللي العولمة كيما عندها جوانب إيجابية خاصة بالنسبة للبلدان لي بيي ايمرجون اللي خرجوا، كيما عندها جوانب سلبية. وجيرو يتحدث على جوانب سلبية، وأنا اللي استرعى انتباهي هو الفكرة متاعه هذه اللي هي l'homme inutile du bon usage de l'économie. معناها بنادم اليوم مع العولمة يقعد سنوات الله 20 و30 سنة. نحكي على الشبيبة، ما نحكيش على الناس في عمري أنا، نحكي على الناس اللي عمرها صغير. يقعد 20 ولا 25 سنة فواغ 30 يقعد يخدم دون مانيير بريكير، ما يخلطش يكون اللي يلزم يكونه أي إنسان طبيعي. هذاك اللي يخلف سي بو بكر، هذاك اللي يخلف حاجة اسمها la lamination totale de la classe moyenne. Or, إذا تهلكت la classe moyenne شنو اللي يقع؟ سي يوسف تظهر التيارات اليمينية صحيح، ويظهر الفكر المتطرف والقسوي. حسب رأيك. هو على كل العولمة هذه معناها لا موندياليزاسيون إلى جلوباليزاسيون. اش محضر لنا انت؟ شوف لا يعني. انا معناها هذه اثبتت فيها الايجابي وفيها السلبي واثبتت سلبيات. انا ناخذ جانب مهم جدا، مثلا العولمه هذه في الجانب السلبي تحب معناها يونيفورميزاسيون مثلا نتاع الثقافه، ان الكلنا نوليو نتفرجوا في نفس صناعه الافلام. انا عندي ثقافه خاصه بي في تونس، ونرفض اني معناها بين ظفرين ثقافتي تتميع بين ظفرين مع الثقافات الاخرى. والواحد في المية مش يعطينا ثقافه نجموا نبيعوها لغيرنا ان شاء الله. هذاك نعتقد اهم قرار، يمكن ربما من اهم القرارات اللي خذيتهم في الحكومه، هو رفع ميزانيه الثقافه الى 1%. عام الجاي ميزانيه الثقافه ان شاء الله تكون في حدود 470 مليار، 470 مليون دينار. هذايا للثقافه وللتراث، وتونس دوله ثقافه. فنرجع معناها للعولمه. العولمه فيها ايجابيات، ولكن احنا اليوم ما نجموش يحطونا على نفس قدم المساواة مع الدول المتقدمة اللي في ال50 سنة اللي فاتت استغلت موارد بعض الدول في افريقيا باش هي نمت روحها وهي لوثة العالم. واليوم يجيوا يقولوا لنا احنا نحطوا نفسنا في نفس معناها يعطيونا. لا، احنا اليوم دولة في طور نمو ونطمح، ومن حقنا انه يكون عندنا طموحات اكثر، ومنش نقارنوا روحنا بايام. وهذاك علاش معناها مثلا في المبادلات التجارية القطاع الفلاحي تم معناها اعطيناه ان تريتمون سبيسيال، لانه ما نجمش نقارن الفلاحه نتاعي بالفلاحه الدول الاخرى. او في نرجع للاليكا، فما معناها اون ريغل امبورطونت اللي هي لا سيميتري، انه فما دول ماهيش في نفس مستوى التقدم وغيرها. يفو با ديفلوب. دونك باش نرجع من جديد لمسائل الفلاحه، لكن باش نرجع لحاجات انا تعز عليا ياسر، لانها تونسيه على الاخر، ويلزم التوانسه يعرفوا اللي قدامهم هذا تونسي بال 100% ولا 50% ولا 60%، قداش النسبه في هذا الامر. فوالا دونك اش يقولوا التوانسه على الفلاحه؟ طبعا يقولوا شتا شده. واش يقولوا بعد؟ وربيع منامه والصيف ضيف. ايوه، والخريف هو العام.
غريب هو العكس. وثم حاجه اخرى حبيت نحكي فيها معك. ثم عند التوانسه كي بعد ما يكملوا الحصاد ديما يزردوا اللوليا والصالحين نتاعهم ويجتمعوا ويفرحوا طبعا بالصابه نتاعهم. وبعد ما يلموها طبعا ما يخليوهاش غسلني كيما سنة. فما حاجه عند التوانسه زاده مهمه جدا بخلاف الزرده، وهذا يدل على قيمه التونسي. ثم حاجه اسمها تويزه، وفما حاجه اسمها المعونه. تعرفش ايش معناها تويزه والمعونه؟ هو انه الفلاح يخلي الزريعه نتاع العام اللي بعده. تويزه؟ لا المعونه. اي والتويزه؟ لا ما نعرفش. التويزه وقت اللي الفلاح يفقد الدابه اللي يحرث عليها، يجيو جيرانه الكل يجتمعوا ويتعشاوا عنده ولا يفطروا عنده ويلموا له حق دابه جديده باش ينجم يحرث عليها. فوالا يعطيك الصحه. شكرا سي لطفي. ديما نتعلم. فوالا سي كوم سا. لو ديبريف نختموا مع الديبريف.